Bonjour, bienvenue à notre chaîne de vie technologie. معكم هند حجار. في هذه الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نموديفيو ولا نسيليكسيوني au niveau de grid view en ASP.NET. فقبل ما نبداو ما تنساوش ديروا سبسكرايب وتضغطوا الجرس باش توصلوا بالجديد ديالنا ونبداو على بركة الله. فكيف ديما حنا كنخدموا على لا جيستيون دي كاتيجوري برودوي. شاك كاتيجوري عندها ان ايدي نو. ensuite درت ان بوطون موديفي et grid view. بالنسبه في لو كود بيهاند عندي واحد لا ميثود سميتها remplir grid. فهادي كتشارجي لي الجريد فيو بلي انفورماسيون اللي عندي في لا تابل كاتيجوري. فكيف كتلاحظوا خدمتها بالمود كونيكتي وانتم عندكم لو شوا تخدموها بالمود كونيكتي ou bien déconnecté. Et ensuite في l'événement là tout simplement j'ai appelé هاد la méthode هادي. C'est bon. Donc انا j'ai déjà exécuté mon programme. Voilà هو هذا. Alors في les examens fin de formation هاد la question toujours كيحطوها تيقول لك بغيتك تموديفي لي لا sélectionner au niveau de grid view et ensuite tu dois respecter certains critères في les contrôles de validation. حيت كيف قلنا لي كونترول دو فاليداسيون تيكونوا عندنا ملي كنبغي ندير لوبيراسيون ديال لاجو ou bien de la modification. parfois هما تيشيروا ليهم في لا كيستيون et parfois ما تيقولوهاش ولكن انت اوبليجي عليك دير لي كونترول دو فاليداسيون. هنا كاين اللي غادي يقول لي مي انا باش غادي نعرف ان كونترول دو فاليداسيون غادي نخدم به غادي نقول لك ان اضعف الايمان تخدم ليه بالريكويرد فيلد فاليديتور اللي كايني واش هذاك لو تكست بوكس واش فيد ولا لا كوم سا باش ما تنقصش لك من لا نوت. et كيف ما كان الحال تما درتي ان كونترول دو فاليداسيون. اما الا كانوا دي كونترول دو فاليداسيون فيهم دي كريتير اخرين فهما بيان سور راهما تيكونوا ديكلاري في لا كيسيون. سي بون. دونك غادي نرجع كيف قلنا انا باغ اكزومبل بغيت نسيليكسيوني هاد لا لين اللي فيها تليفون خاصها تموديفا. خاصني نموديفيها خاصني نريسبكتي لو كونترول دو فاليداسيون اللي تيعطيوني في حالة الا ما كونش فخاصني نتيستي على ان لي شون واش فيت ولا لا. اوكي. لو بروميير بروبليم اللي كنلقى هو ان في الجريد فيو ما تعطينيش لا مان باش نقدر نسيليكسيوني هاد لا لين ماشي بحال لي سابليكاسيون ويندوز. لاحظتوا دابا انا راه تندير دابل كليك ولكن تيسيليكسيوني لي غير تكست ما تيسيليكسيونيش لا لين كامله. دونك اول حاجه خاصني نحل هاد لو بروبليم هذا. بالنسبه لليديا اللي غادي نخدموا عليها راها سي سامبل. انا اون فوا غادي نسيليكسيوني هاد لا لين خاص هاد لي انفورماسيون يعني لايدي ديالها اللي هو 2 و لو نون ديالها اللي هو تليفون يتلاح لي في هاد لو تكست بوكس هذا. سامارش. وندير لا موديفيكاسيون ديالي اللي بغيت و ابري نريسبكتي لي كونترول دو فاليداسيون يعني ندير لي كونترول دو فاليداسيون و ابري فاش نكليكي على موديفي خاص يتموديفا لي و تعاود تغوشارجي لي هاد الكريديو باش يبان لي هنايا هذاك لو شونجمون. اوكي. هنا كاين اللي غادي يقول لي علاش انت درتي ان فورمولا باسكو انا جو بو با موديفي ديريكتومون من الجريد باسكو راه عندي دي كونترول دو فاليداسيون كي دوف اتر ريسبكتي يعني اوبليجي لي ندير ان فورمولا و ثاني حاجه عندي لا موديفيكاسيون سكي في ضروري خاصني ندير ان فورمولا. كاينه واحد الحاجه اخرى هو انني فاش غادي نبغي ندير لا موديفيكاسيون انا غنعطيه لا مان يموديفي غير لي زوتر اتريبيو. يعني بالنسبه لا كلي بريمير ما غاديش نعطيه يموديفي حيت بيسكو في الكاتيجوري عندي غير لايدي ولا نو سكي في هاد لايدي هذا جو دو لو ديساكتيفي وغادي نعطيه الحق يموديفي غير لو نو. مي الا كانت عندي شي تابل اخرى فيها بزاف ديال لي اتريبيو سكي في راه غادي ندير الحق نموديفي هادو كاملهم وبالنسبه هذا ما نموديفيش. اوكي. كي اللي غادي يقول لي علاش باسكو لايدي سي اون كلي بريمير الا عطيتو لا ما يموديفيها يقدر يموديفيها با اون كلي ديجا اكزيستونت كوم سا غادي يولي عندي ان بروبليم. سكي في انا باش نتفادى هادشي كامل هادي تنخليها ريد اونلي وتنعطي الحق يموديفي غير لي زوتر اتريبيو. دونك هذه هي ليدي اللي خاصكم تخدموا بها. الوغ انا غادي نرجع للجريد فيو ديالي. اول حاجه خاصني ناكتيفي لا سيليكسيون. باش نقدر ناكتيفي لا سيليكسيون اول حاجه تنسيليكسيوني الجريد وتمشي لي بروبريتي اللي هي اوتو جينيريت سيلكت باتن عندي فولس تردها ترو سكي في كتولي عندي هنايا واحد لا كولون فيها دي سيلكت. اون فوا تنكليكي على هاد سيلكت هادي تتسيليكسيوني لي لا لين. هادي اول حاجه. ثاني حاجه خاصني نريكوبيري لا لين سيليكسيوني. مثلا انا سيليكسيونيت هاد لا لين اللي في الكاتيجوري نيميرو 4 خاصها تريكوبيري لي لانديس ديال هذيك لا لين. دونك باش نقدر ندير هادشي سيليكسيوني لا لين بلوتو الجريد فيو ديالي وتمشي لي سيفينمون اللي هو سيلكتد اندكس تشينجين ماشي سيلكتد اندكس تشينجد. دونك نمشي لتشينجين وتندير عليه دبل كليك.
دونك انا غادي ندير int غنديكلاري واحد الفاريابل a غندير e دوت new selected index changed new selected index بلوتو. بالنسبه لهاد لو e هذا هو اللي عندي هنايا اون ارغيومون وهنا تنريكوبيري كيف قلنا لانديس ديال لا لين سيليكسيون. دونك عندي في الفاريابل اللي هي a كيف قلنا خاصني اون فوا سيليكسيوني هاد لا لين هاد لي انفورماسيون يتلاحوا عندي في لي تكست بوكس يعني او مومون دو لا سيليكسيون سكيفي غادي نبقى خدامه في نفس ليفينمون وغادي ندير تكست اي دي بوين تكست وغادي نعطيه grid view بوين rows ديال لا لين سيليكسيوني سكيفي غادي ندير a بوين cells فوالا de 1 بوين تكست pardon بوين تكست سي بون. هنا علاش درت 1 باسكو هنايا عندي 0 وهنا غيكون عندي لايدي سي 1 وهنا غيكون عندي لو نون دو كاتيجوري سي 2 دونك هنا خاصني ندير 1 سي بون. دونك هذا بالنسبه لايدي. بالنسبه لو نون جو فير دو كوبيي كولي تو سامبلومون. دونك هنا غيكون عندنا تكست نون اي هنا غتكون عندي لا فالور 2 اوكي. كيف قلنا فاش غادي نسيليكسيوني هنايا لي انفورماسيون غادي تلاحو و après خاص هادي تكون ديساكتيفي وندير لي كونترول دو فاليداسيون عاد نبروغرامي البوطون موديفي اوكي نمشيو نديرو هادشي. دونك بالنسبه لهاد لو تكست بوكس هذا كنمشي في لي بروبريتي ديالو و تنشوف read only فوالا عندي فوق ردها ترو. بالنسبه لي كونترول دو فاليداسيون فوالا غادي نخدم غير بالريغولار اكسبريشن غير على هذا بويسكو هذا ديساكتيفي سكيفي ما غاديش نحتاجو. دونك غادي نخدم غير على لي زوطخ اتريبيو سي تو. الا بقينا عاقلين قلنا كنخدموا بديسبلاي تردها ديناميك. بالنسبه ليرور ميساج كنكتب مثلا ميرسي فوالا دو رامبلير لو شون. ensuite علاش كنحتاجو ثاني الكونترول تو فاليديت غيكون عندي هو تكستينون تو سامبلومون بلوتو تكستينون سي بون. دونك هذا حتى هو درنا. maintenant كيبقى لي غير البوطون موديفي. بالنسبه للبوطون موديفي سي تري سامبل لو كود ديالها غنمشي ندير دي بوين كونيكتي. دونك كيف قلنا تنحل لا كونيكسيون ensuite دي بوين ديكونيكتي تنفيد لا كونيكسيون. بالنسبه لهنا غادي ندير دي بوين سي ام دي بوين كوموند تكست. هنا غتكون عندنا لا روكيت دي بوين سي ام دي بوين connection est égal d.con. ensuite d.cmd.execute non-query et enfin كنعيط على la méthode اللي هي remplir grid. c'est bon. هنا la requête ديالنا غتكون فيها الابديت سي بور سولا هنا درت execute non-query. c'est bon. دونك كنجي لهنا و تندير update la table catégorie غادي ندير set non égal textenon point text pardon هنا textenon point text voilà غادي نقول ليه where id catégorie est égal text id point text. باسكو كيف قلنا هنايا حنا تنموديفيو با كريتير اللي هو لايدي اوكي. دونك انا تنموديفيو لو نون بارابور هاد لايدي اللي عندي هنايا. دونك باش نبقى ديما محافظه على ديك لا لين سيليكسيوني باسكو الا مشيت حتى بدلت لايدي ديالها نقدر نبدلو بار شي ان اوتر ايدي كوم سا ما غتبقاش لا لوجيك هذيك ça marche. donc j'espère تكونوا فهمتوا le code ديالي. donc maintenant je vais enregistrer et je vais exécuter باش نشوفوا le résultat ديالنا. Alors, par exemple, أنا غادي نسيليكسيوني هاد الكاتيجوري نيميرو 1. ça marche. une fois sélectionné كيف كتلاحظوا حطيت لي هنا هنا اوردي. يلا حطوا ان في هذا تنكليكي ما كيعطينيش لا بوسيبيليتي انني نموديفي باسكو هذا ريد اونلي. نجيو هاد اوردي انا مثلا غادي نجي ديريكتومون ندير موديفي تقول لي ميرسي دو رامبلير لو شون. دونك الكونترول دو فاليداسيون ديالي عندي صحيح سي بون. انا غادي ندير اورديناتور باغ اكزومبل وغادي نعاود ندير موديفي. يلا لاحظتوا هنا تموديفي عليه باش نشوفوا واش تموديفات او نيفو د لا باس دو دوني باسكو ما حلاش اس كيو اس سيرفر. غادي نعاود نيكزيكوتي ا نوفو
C'est bon, on a تلقى عندي ordinateur et le code ديالي صحيح comme ça كنكون تمكنت انني modifier la ligne sélectionnée au niveau de grid view. Ça marche. Alors j'espère le code ديالي يكون واضح. بالنسبه للكود غادي نخلي لكم في لا ديسكريبسيون ولا لا فيديو نال اعجاب ديالكم يمكن لكم تخليو لايك. نتلاقاو في لا فيديو الجاي ان شاء الله. À bientôt.